السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا. بالنسبه لليوم كيف ما كتشوفوا من العنوان لا بارتيسيب بريزون. لا بارتيسيب بريزون اشنو هو اسم الفاعل. اسم الفاعل امتاش كنديروه ولا امتاش كنستعملوه الوقت اللي كنكونوا كنديروا الحاجه وفي نفس الوقت كنديروا حاجه اخرى. بحال دابا غنقول لكم انا كنهضر معكم وكنكتب في نفس الوقت. يعني هاد الجمله ممكن اننا غادي ندخلوا فيها هاد البارتيسيب بريزون. البارتيسيب بريزون بحال جميع لي مود اللي حنا قريناهم. كيفاش كيتصرف؟ واش كيتصرف بحال كيف قرينا لو بريزون دو الانديكاتيف ولا هذا كيتصرف تصريف خاص به؟ بالنسبه بحال دابا الافعال اللي بحال انا درت لكم مثال ديال الفعل بارلي اللي يتكلم، كنا كنقولوا في لو بريزون كنقولوا جو بارل، tu parles, il parle, nous parlons, vous parlez, il parle. بالنسبه لو بارتيسيب بريزون غادي نشوفوا واش ممكن حتى هو غادي يتبع بحال هادشي اللي حنا ديجا كنعرفوه، وهذا لا ماشي بحالو. لو بارتيسيب بريزون قالك هو كيكون غير كلمه واحده، لا غير بدون هاد الضمائر هذه. كيكون كلمه واحده كتنتهي ان تي ولكن غادي تسولوني تقول لي واش بارلي، غنحيدوا ليها ار اللي هي في لو بروميير جروب المجموعه الاولى. واش غنحيدوا ار وغادي نعوضوها بهاد ان تي ولا شنو غنديروا؟ وبالنسبه كاينين المجموعه الثانيه والمجموعه الثالثه انا غادي نوضح لكم ان شاء الله. بحال بالنسبه هنايا قلنا جو regarde la télévision et en même temps je fais le sport. je regarde كنشوف التلفازه وفي نفس الوقت كندير الرياضه. في نفس الوقت كندير الرياضه. كيفاش بغينا نديرو هاد لو بارتيسيب بريزون هذا؟ فين غادي نعوضوه؟ واش غنعوضوه جو regarde la télévision ولا en même temps je fais le sport؟ هنا غادي نقول لكم ما غاديش نعوضوه في البدايه ديال الجمله. ملي كنقولوا هذيك اون ميم طون غادي نحيدوها باش هكا كيكون اختصارا للكلام ما تكونش الهضره بزاف. وهذه جو في هاد لو فيرب فير هو اللي غادي من فير نشوفوا كيفاش باش ردوا ليه هاد ان تي باش تولي فيه ان تي ونحيدو هاد او ميم طون. دابا هنا ان شاء الله انا غادي نوضح لكم كيفاش من الفعل الاصلي باش نرجعوه يكون لو بارتيسيب بريزون. بحال هنايا درنا لو فيرب بارلي، لو فيرب فينير، لو فيرب بارتير. هنا بارلي ما فيه ار عرفناه من المجموعه الاولى، وفينير وبارتير حنا قلنا الافعال اللي فيهم اي ار كنعرفوهم من الدرجه الثانيه، ولكن قلنا كاين بعض الافعال اللي فيهم اي ار ولكن راهم في الدرجه ولا في المجموعه الثالثه. بالنسبه للفينير قلنا ملي غادي نديرو نو الا سمعنا ديك الصون، داكشي علاش قلنا نردوها في نو باش نسمعوا ديك في الاذن ديالنا ديك الصون. فيني صون راني شرحت ملي درنا المجموعه الثانيه في التصريف ديالها. من احسن رجعوا وشوفوها. قلنا كنسمعوا في الاذن ديالنا الصون، ولا ملي نقلبوا في الكتب ولا في المعاجم نلقاو انه راه نو ملي نبغيو نصرفوها في نو كنلقاو ديك الصون في الاخر نو فينيسون. يعني كنعرفوها راه من الدوزيام جروب ولا ما فيهاش ديك الصون. بحال داكشي علاش انا تعمدت هنا ندير لكم فينير اي بارتير لانهم بجوج فيهم اي ار باش تعرفوا انه هذه راها دوزيام وهذه راها تروازيام. علاش كنديروا هنا في نو وما نجيوش ونحيدوا او ار ونزيدوا ا ان تي؟ فينير
نحيدو اي ار ونزيدو ا ان تي، لانه بارلي غنلقاو بارلون اللي حنا كنقلبو عليها. مي بالنسبه لفينير الا حيدنا اي ار وزدنا ا ان تي كتولي فينو. فينو وماشي هي الصحيحه، يعني فينير كنقولو فينيسون، يعني هاد فينيس ونحيدو او ان اس ونزيدو ا ان تي باش تكون صحيحه. داكشي علاش تعمدنا تكون هذه هي القاعده. بارتير يعني نديرو باردون نحيدو ان اس ونعوضوها ب ا ان تي. هادو بعض الامثله، ولكن ما كتمشي على كاع الافعال. بحال مونجي غتولي مونجون، بحال بارلي بارلون، بحال فينير درناها. دونسي غتولي دونسون. هادو كلهم جميع الافعال وهي كتكون كلمه واحده ما فيهاش الضمائر. هي ملي كنقولوا في جو صافي راها في المفرد، ملي كنديروا نو راها كنكونوا كنهضروا على الجمع. يعني كلمه واحده ممكن في الجمله تعبر لنا المفرد وممكن تعبر لنا في الجمع. حنا غادي نديروا مثال غادي نشوفوا كيفاش غادي نبدلوا الجمله اللي يكون فيها تولي انه فيها هاد لو بارتيسيب بريزون. انا كي شرحت لكم هنا قلت لكم جو regarde la télévision et en même temps je fais le sport. هنا باش نستعملوا هاد لو بارتيسيب بريزون غادي نعوضوا هاد en même temps بالفعل اللي حنا كنهضروا عليه. اشنو كندير؟ جو regarde la télévision. هاد تيفي هي لا تيليفزيون. en faisant لانه faire ملي كتكون عندنا نو faisons او ان اس. بلاتي نكتبها باش تعرفوا. ملي كيكون عندنا نو faisons يعني في لو بريزون ولا بغينا نردوها لو بارتيسيب غادي ان اس غادي نعوضوها ب ان تي. ولكن دائما لو بارتيسيب بريزون كتمشي معاه هاد اون هادي راه ماشي غنلقاو غير اون ميم طون. يعني كاينين كلمات وحدين اخرين انا غنذكركم بها اللي خاصنا نديرو ديك اون. ماشي غير عندنا اون هنا خاصنا نحطوها، يعني خاصنا نديرو ديك اون بليس لو بارتيسيب بريزون. قلنا كاينه اون ميم طون، كاينه او مومون او، كاينه كون. هادو كاع كلمات اللي ممكن اننا غنحيدوهم باش هكا كنختصروا، ولو فيرب اللي كاين هو اللي كنرجعوه في لو بارتيسيب بريزون. وقلنا دائما اننا غنسبقوه داك الفعل غادي يتسبق بأون، وملي كيتسبق بأون كيتسمى لو جيرونديف. الا سمعتو لو جيرونديف غادي نتعرفوه هي اون بلس لو بارتيسيب بريزون. وهنا شوفوا مزيان ما بين هاد الجمله وهذه اللي كتبنا هنا. جو regarde la télévision. حيدنا هاد اي هادي en même temps وحيدنا هاد جو وهاد فير هادي في رديناها فوزون باش ولات عندنا فوزون كوم سا. وهنا كيقول لك لو بارتيسيب بريزون انه ما عندوش هاد الضمائر هادو اللي كتكون جو كتكون تو il نوفو، هادي اللي كتحكم. يعني هادي كتهضر عليا انا، يعني او ميم طون هادي كتهضر عليا انا. هادي الا كانت كتهضر على هو حتى هادي غادا تهضر عليه هو. يعني نفس الجمله كتهضر على شخص واحد اللي كتبدا به الجمله. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا حد الساعه. بالنسبه حنا قلنا كاع الافعال كيفاش كتصرف المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه والمجموعه الثالثه، ولكن ما تنسوش انه دائما عندنا حالات اللي هي خاصه. حنا غنشوفوها دابا شكون هما.
ها همايا راني كتبتهم هنا ودرت اتونسيون باش هكا هادو اللي حالات اللي ما غاديش كيف ما انهم عندهم تصريف خاص بهم، حتى البريزون البارتيسيب بريزون غيكون خاص. بالنسبه افوار كنقولوا نو زافون، في لو بريزون كنقولوا نو زافون، في نو هذه بوغ نو، نو زافون. هنا في لو بارتيسيب التي نكتبها الفوق باش تعرفوا راه كنهضروا على البارتيسيب بريزون. هادو اللي سطرت عليهم هما لو بارتيسيب بريزون، يعني في افوار كتولي ايون، وفي اتر كتولي ايطون لانه نو سوم، وهنايا كتولي ايطون. هادو خاصكم تحفظوهم، ولا باش هكا الا شفتوهم بعض الكتب، لانه كنشوفوا هاد الكلمات بزاف ولكن ما كنعرفوهمش منين جايين. بحال دابا سافوار، سافوار تا هو دابا نديرو لكم ان شاء الله هو اعرفو، وكان خصني نديرو ان شاء الله لانه بحالو بحال كونيتر، ولكن كونيتر وسافوار كل واحد فين كيتستعمل. نو سافون في نو ملي كنصرفو في لو بريزون كتعطينا نو سافون، هنا كتعطينا ساشون، ساشون. وحنا كيف ما قلنا انه كيف ما قلنا هنايا انه ملي كنهضروا على جو كنهضروا هنا على جو، تشي راه هنا حنا كنهضروا على تشي، نو على نو، ولكن يعني ما كنزيدوش الاس ديال نو ولا ديال ال ديال الجمع، ما كنزيدوش. ولا كانت هذه فيمينا ما كنزيدوش هنا الاو ديال فيمينا، يعني كتبقى هذه سميتو ما كتصرفش. ها هما درتها لكم هنايا، قال لك ان فاريابل، ان فاريابل ما كيتبدلش، ان فاريابل ما كيتبدلش. كيف قلنا الا كاينه ايطون غادا تبقى ايطون، ساشون ساشون. يعني هنا درت لكم باش تعرفوا الفرق. جو شيرش ان كوطو، كوبون، كوبون لو فيرب كوبي بيان، كوبي هي كيقطع، كنقلب على موس كيقطع مزيان. كوبون بيان، جو شارج ان كوطون كوبون بيان، يعني في نفس الوقت انا كنقلب على واحد الموس اللي كيقطع مزيان ياك. وامتاش كيولي كيتبدل وكنزيدو اما الاو ديال الفيمينا اما الاس ديال الجمع، ملي كيولي ادجيكتيف فيربال، ادجيكتيف فيربال، صفه فعليه، صفه فعليه. ديك الساعه ساكورد، انا كتبتها لكم هنا، ديك الساعه ساكورد اون جونغ اي اون نومبر. جونغ هو ملي يكون واش مذكر نديرو مذكر، واش مؤنث نديرو مؤنث، ولا في النومبر العدد واش جمع ولا مفرد. الى جمع غندير نزيدو الاس، يعني ساكورد. ملي كيكون يولي ادجيكتيف، ملي غيولي صفه. غتقولي باش غنولي نعرفوا الصفه، حنا قرينا الصفات ولكن غنحاول ندير لكم امثله باش تعرفوا الصفات كيفاش، يعني باش تفهموا اشنا هي الصفه بالنسبه للناس الجدد. الصفه هي ملي كنكون كنوصف شي حد كنقولوا راه طويل، راه قصير، راه زوين، راه خايب ياك. بالنسبه هنا كوطون اي تري كوبون، لو سو كوطون اي تري كوبون. هاد الموس وصفناه كيف داير، يعني كيقطع مزيان. احنا درنا الوصف ديال هاد الموس هذا، سو كوطون اي تري كوبون، اي تري كوبون. اش غنقولوا؟ ها هي كوبون فوقها ا ان تي، يعني ديال هاد لو بارتيسيب بريزون. مي هنايا ساكورد، يعني ساكورد لا كان هذا مذكر حتى هذه غادا تكون مذكر، كانت مؤنث حتى هذه غنزيدو ليها الاو ديال المؤنث. كانوا سي كوطون الجمع كانت اكس، هنا غنزيدو الاس هنا ديال الجمع. بحال المثال هنا درت لكم 7 بانس، لان سو كوطون كيبقى مذكر يعني غتبقى هكا. مي هنا باش توضح لكم 7 بانس اي تري كوبونت. بانس لانه كنقولوا لا بانس، لا بانس هو المقبض، هو نقولوا بالدارجه الملقاط، اللقاط. 7 بانس اي تري كوبونت يعني كيقطع مزيان، داك البانس كيقطع مزيان. كوبونت درنا ديال الفيمينا، هذه ملي كترجع صفه، ما لما كان انه فعل هذه قلنا الا كانت صفه، ملا كانت قلنا الا كان لو فيرب راه قلنا سو ناكورد جامي، عمرو كيتصرف. ولكن هنا قلنا لانها صفه، لانها صفه
ممكن نديرو سي بانس سونطري كوبونت. اش غنزيدو الكوبونت؟ هنا عندنا سي بانس، هنا كانت قبيله سات بانس، دابا سي بانس يعني الجمع. وهاد كوبونت اش غادي ترجع؟ يعني خاصنا نزيدو ليها اس ديال هاد الجمع هذا، يعني اس ديال الجمع. هذه ملي كتكون صفه، راه حنا ورينا صفه، وممكن انها تجي كاستعمالات اخرى، كيجي كاستعمال ديال الاسم ولا ديال الحال، حنا غنشوفوها. وهنا ممكن يجي كاسم، اسم ليتيديون جات من étudier، étudier لو فيرب، واخا هنايا كاسم l'étudiant، l'étudiant travaille très bien، l'étudiant travaille très bien يعني اسم جا كاسم travaille très bien. وممكن يجي كحال je vois les enfants jouer au jardin، je vois les enfants jouer au jardin. انا كنشوف في اللحظه اللي كنشوف فيها كاينين الدراري كيلعبوا في الجردة، في اللحظه اللي انا كنقول هزيت عيني وكنشوف كاينين لي زونفون جوو او جاردان. هنا راه ماشي هذا هو السوجي، لانه ديما حنا كنقولوا ممكن يكون هذا السوجي، نو راه حنا ديما قلنا كنهضروا على شكون اللي شاف. انا اللي شفت، راه كاينين كتعود على هاد جو فوا. وهنا كينتهي الحلقه ديال اليوم، ونهاركم مبروك وشكرا، ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا، وشكرا على تعليقكم ديالكم الزوينه وعلى الاعجاب ديالكم، ومرحبا كاع اللي جاو جدادين، مرحبا بالجميع. السلام عليكم والى اللقاء في فرصه قادمه بحول الله.